وقبل ما نبدأ فيلمنا تعالوا مع بعضينا نصلي على النبي، وكمان ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة. وجايبه لكم النهارده ملخص لفيلم حلو قوي هيعجبكم كتير، بس علشان تستمتعوا معايا بالملخص الجميل ده فانتوا لازم تكملوا معايا للنهاية. وقبل ما ابدأ فيلمنا احب اقول لكم وحشتوني كتير وبس كده. وفيلمنا بيبدأ معانا بالشرطي ده وهو بيكلم رئيسه هنا، وبيقول له راجندر موجود في الغابة، وبيقول للرئيس خليك حذر لان ده اكبر مجرم مطلوب في المنطقة، وشغلته هو تدمير الغابة والمسطحات المائية وقتل كمان المئات من الضباط والمدنيين، وفي محاولات كتير قوي لاعتقاله، ولو شم ريحة وجودكم هناك هيقتلكم كلكم. وقبل ما بيخلص الرئيس هنا كلامه بيضرب راجندر هنا قذيفة على الشرطيين، وبيفضلوا يضربوا هنا في نار على بعض، وبيموت عدد كبير جدا من الشرطيين، وبيكون رجالة راجندر كلهم هنا موجودين، وبينشل الشرطي ده على ايد راجندر وبيخليه ساعتها يضرب القذيفة دي والقرب منهم، وبيحصل ساعتها انفجار في العربية وبيطير راجندر هنا وبيقع في البحر. وفي المعبد بيدي الكاهن ده للناس درس عن الطبيعة وأهميتها، وبعد ما بيخلص الكاهن الناس ساعتها بتمشي، فبينادي الكاهن هنا على راجندر، وبيكون المفاجأة ان هو لسه عايش وعنده جروح كتيرة جدا في جسمه. وبيقول راجندر هنا للكاهن انا عايز مكان للعبادة علشان استخدم فيه ال5 عناصر الطبيعية اللي كلمت الناس عنها وادمر البلد اللي دمرتني. فبيقول له الكاهن انت مهما عملت مش هتعرف تتحدى القطر. فبيقتل راجندر هنا الكاهن وبيقعد مكانه وبيملى وشه هنا بالتراب المقدس، وبتخلف مرات راجندر هنا ولدين، وبتقول الست دي لوالدتهم ان اولادك واحد فيهم بيتحرك والتاني لا. فبيستدعي هنا راجندر الكاهن سوامي وبيوريله ساعتها الطفلين، فبيحط الكاهن هنا ايده على الطفل كريشنا اللي كان بيتحرك، فبيشوف ميه وخضره، فبيطمن ساعتها هنا راجندر وبيحط ايده هنا على الطفل اللي ما كانش بيتحرك، فبيشوف ساعتها نار هنا ودم، فبيتخض وبيقول لراجندر ابنك ده لازم توهبه لتمثال شيفا وتقطع كل صلتك بيه لان اتولد لتحقيق رغبه معينه. فبيقول ساعتها هنا راجندر وهو مضطر خلاص تمام، بس لازم مامته ما تكونش عارفه اي حاجه ولا كانها خلفته من الاساس. وبياخد الكاهن هنا الطفل اللي مش بيتحرك وبيروح يحطه هنا في الوشاح بتاع الكاهن ده وبيمشي، وبيستغرب جدا الكاهن ده وبياخد الطفل وبيروح يحطه في المعبد وبيسيبه وبيمشي، وبتقع نقطة مية هنا في المعبد على الطفل، فبيفتح هنا عينه وبيتحرك كمان. وبتمر السنين وبيقول الأب لابنه كان شايف لما انت بعدت عن شغل البلطجة مع راجو واشتغلت معايا المحصول بقى كتير ازاي والخير عم علينا، وبيديله ساعتها جوز الهند علشان يكسرها علشان يبدأوا الحصاد. فبيروح لهم رجابة هنا برجالته وبيقول لكان انت ما بقيتش تشتغل معايا، فبيقول له بابا كان انا اللي وقفته علشان نكسب لقمتنا بالحلال. ورجابة ساعتها بيقول له انت فرحان عشان بقى عندك محصول يعتمد عليه، وبيقول له ساعتها طيب انا بقى هدمرهولك. وبيشغلوا رجالته هنا المناشير وبيقطعوا ساعتها الاشجار كلها، فبيشوفوا المزارع ده وبيقول لهم الحقوا محصول كان بيتدمر كله. فبيسمعوا كريشنا ساعتها وبيسيب التيران بتوعه هنا على رجابة وعلى رجالتهم كمان، وكريشنا ساعتها بيفضل يضربهم كلهم هنا ضرب فاخر من الاخر. وكريشنا بعد كده بيروح هنا الكانة وبيطمنه وبيقول انا عارف كويس قوي انك واقف علشان الوعد اللي انت اديتهولي، وبيوعده ان هو هيكون المسؤول عن جواز اخته. فبيطمن هنا كانة وبيقول رجابة لكريشنا انت بتوعده من غير ما تعرف ايه اللي انا اقدر اعمله فيه. وكريشنا ساعتها بيكمل ضرب فيهم، ودي بتكون شيرينا وبتشوفه وهي معديه بالتوك توك هنا، ورجاله رجابة ساعتها بيكونوا عاوزين يخلصوا على كريشنا بالمناشير، بس كريشنا بيقدر عليهم كلهم وبيقف هنا قدام رجابة وبيقول له رجابة كل ده علشان طلبت من كان يرجع يشتغل معانا تاني. فبيقول له كريشنا المشكلة مش في كده، المشكلة في قلة احترامك، ويا ريت بقى تحاول تغير من نفسك شوية لان من السهل انك تكسب اعدائك لكن من الصعب انك تكسب الناس. وبيدي كريشنا لرجالة رجابة هنا درس في الاخلاق وبيقول لهم انتوا شباب المستقبل، وهم ساعتها بيعتذروا. وبتوصل شيرينا هنا دار الضيافة على المفتش رنجانا وبيقول الشرطي ده للمفتش رجانا ان البنت دي حالتها خطيرة، فبيقول له تمام ادفنها وبعد كده بنضف الأوضة وراه. وبتدخل شيرينا هنا للمفتش رنجانا ولما بيشوفها بيعجب بيها جدا وبيسألها عن مشكلتها ايه، فبتقول له ساعتها
جوز اختي رجع على البيت وكان سكران وضرب اختي ودايما كمان بيعاكسني وبيحاول كتير قوي ان هو يتحرش بيا. فبيعمل رنجيرة ان هو غضبان جدا وبيفضل هنا يتغزل في جمالها وبيقول لها خلاص انا هروح اقابل المسؤول الاداري وانتي استنيني هنا لحد ما ارجع لك وانا هحللك كل مشاكلك. فبتقول له ساعتها تمام. وبيروح رنجيرة هنا على الاداري وبيتفاجئ ساعتها ان هو شيرينا هو المسؤول الاداري وبتحذر امين العام باتما علشان تكون واعيه وبتقول لها المنطقه دي مش سهله خالص. فبتقول لها شيرينا الله المستعان. فبتستدعي شيرينا هنا رنجانا وبتظهر له البنت اللي اغتصبها وبتقول له هي جات لك علشان تساعدها لان حبيبها خدعها وانت بقى استغليت ده واغتصبتها كمان. فبيقول لها دي كذابه ما تصدقهاش. فبتضربه ساعتها بالقلم وبتقول له بقى انت دلوقتي موقوف عن العمل وبتخليهم ساعتها يقبضوا عليه. وبتسأل شيرينا مين المسؤول عن منطقه جورا فوكاتا. فبيقول لها المفتش ده انا. فبتبعت له صورة كريشنا وبتقول له قبل ما اخلص اجتماعي مع الوزير عاوزاه يكون قدامي. وبيطلع الوزير بهارات وشيرينا هنا على المنصة والكل ساعتها بيرحب بيهم وبيخاطب هنا الوزير الشعب وبيقول ان الجيل ده كله يعرفني بصفة النائب لكن الجيل اللي قبل كده يعرفني بصفة ان انا بلطجي وكنت بقتل اي حد يقف في طريقي لحد لما جه شخص هنا ونصحني اني اتغير وحط في ايدي قلم بدل المسدس وساعدني لحد ما فزت في الانتخابات بتاعت مجلس النواب وبقيت وزير وساعدت كل اطفال القرية ومسكتهم الكتاب علشان ما يجوش في اليوم ويمسكوا السلاح والشخص يبقى هو كريشنا. واول ما بيشوفوا الناس هنا كريشنا بيفرحوا جدا وبتتفاجئ ساعتها شيرينا وبيقول لها كريشنا انا عرفت انك تستدعيني بس ثواني بس هخلص اجتماعي وارجع لك على طول. وبيخاطب هنا كريشنا الناس وبيتكلم عن الوزير وبيكلمهم عن الفضائل الكتيرة اللي هو بيعملها وبيقول لهم ان حماية القرية في مسؤوليتنا كلنا وبيديهم مثل هنا بسيط وبيقول لهم في يوم هنا اتولدت طفلة لعائلة فقيرة وما كانش فيه وسيلة مواصلات خالص في قريتهم وكانت بتروح كل يوم المدرسة وهي على البايك بتاعتها ودرست بجد واتخرجت كمان من الخدمة المدنية وهي دلوقتي قاعدة قدامنا وهي دلوقتي بقت المسؤولة الإدارية لمنطقتنا. فبتندهش هنا شيرينا ازاي عارف عنها كل حاجة وبالدقة دي كمان وبيطلب من الكل ساعتها ان هو يحيوها وبيوعي كمان هنا كريشنا الناس وبيقول لهم ان العقول النقدية اهم من اي شيء وبيخلق مجتمع كمان نظيف ومستقبل عظيم. وبينهي اجتماعه وبيفتح بعد كده رجابة هنا لكريشنا باب العربية وبيقول له احنا سيبنا طريق العنف وهنتبع طريقك انت لحد لما نموت. وبتروح بعد كده شيرينا على بيت كريشنا علشان تعتذر له بسبب ان هي ساءت فهمه وبيستقبلها شاندرا هنا ومراته والعائلة كلها هنا بكل حب وبيكونوا مفكرينها عروسة كريشنا اللي هم اصلا كانوا مستنيينها. وبيوصل شاندرا هنا بالتليفون من صاحبه وبيقول له ما بعتش بنتي لانها متدلعة جدا ومش هتكون مناسبة خالص لابنكم. وبتقول لهم شيرينا انا مسؤولة ادارة المنطقة. فمامة كريشنا هنا بتعتذر لها عن سوء التفاهم وبياخدوها علشان تقابل كريشنا لكن شيرينا ساعتها بتلاقيه مشغول في اجتماع مع المزارعين. فبتقول لهم مش مشكلة انا همشي وهقابله مرة تانية. وبتقعد شيرينا هنا مع باتما وبتفضل هنا تمدح فيها وفي عائلتها. وبيروح كريشنا هنا يقابل شيرينا في المكتب وبيعتذر لها ان ما يعرفش يقابلها لما جات له البيت. فبتقول له مفيش مشكلة خالص كفاية ان انا شفت عيلتك الجميلة. وبيقول لها كريشنا ممكن تكوني معايا بكرة في المستشفى لمدة ساعة بس لاني في برنامج تحصيل لشلل الاطفال. فبتقول له خلاص تمام ماشي. وبتقول باتما هنا لشيرينا ممكن تمضي على الملف ده. فبتقرا شيرينا الملف هنا وبتقول له ده يخص منجم النحاس في الغابة ازاي منطقة خضراء هيتم فيها تعديل. انا حاسة ان في حاجة غلط في الموضوع ده وهاتيلي تقرير كامل عن انشطة المنجم ده وخلي الموضوع ده سر ما بيننا وبينك. فبتقول لها رئيسة الضابط هنا رنجابة بيشتغل لحساب صاحب المنجم. فبتسألها شيرينا اسم صاحب المنجم ايه. فبتقول لها باتما ان هو اسمه فرجة وهنا في المنجم العامل ده بيرجع دم وبيغمى عليه كمان. وبيقول ساتيا للعمال الكل يوقف عن العمل وبيقول له فيرا انت بتوقف العمال ليه. فبيقول له ساتيا ساعتها احنا كل ما بنيجي نحفر اكتر العمال بترجع دم وبيتصابوا كمان بالكحة وعينيهم بتحرقهم ومحدش فينا يشتغل هنا تاني. وبياخد العمال وبيمشي وبيروح فراجة هنا على بيت ساتيا وبيقول لمراته انا عربيتي اتعطلت في
الغابة وجعان جدا، فبتقدم له مرات ساتيا هنا الأكل. وبعد ما بيشبع فراجة هنا بيطلع لها راس جوزها هنا اللي قطعها، وبيضرب ابنها وبيقول للعمال ارجعوا على المنجم واشتغلوا من سكات، ولو حد اشتكى أنا هقطعه وهعمل عليه وليمة أكل للقرية كلها. وبتروح شيرينا هنا على المستشفى وبيعمل لها كريشنا مفاجأة، وبيخلي الأطفال يقدموا لها ورد بمناسبة عيد ميلادها، وبيحضروا كمان برنامج التطعيم، وبيهنيها كريشنا بعيد ميلادها. فبتقول له هنا شيرينا التهنئة الناشفة دي ما تعجبنيش خالص، أنا عاوزة حفلة، وتنسى خالص إن هي مسؤولة إدارة، وخلينا نتعامل بدون رسميات وبدون ألقاب كمان. فبيقول لها تمام ماشي. وبتقول له شيرينا أنا ملاحظة إنك مركز قوي معايا ولا إيه؟ أقدر أقول إن ده إعجاب؟ فبيقول لها حاجة زي كده. وبتوقفوا شيرينا هنا عند الأرض الزراعية، وبتقول له انزل نحتفل هنا. وبتخلي المزارع هنا يتسلق الشجرة، وبيجيب لها ساعتها مشروب، وبتعلم كريشنا ازاي يشربوا صح، وبيقعوا بعد كده في حب بعض. وهنا بيخرجوا هنا قطعة يورانيوم من المنجم، وبيقول العالم ده لفراجة ان القطعة دي ممكن تولد الطاقة المطلوبة للعالم ليوم واحد، بس فيه اشعاع مرتفع جدا وخطير كمان. وبيروح راجل الاعمال هنا جاجة لفراجة وبيقول انا عاوز اشتري المنجم ده منك في مقابل اي سعر انت تطلبه، لكن فراجة ساعتها بيرفض ان هو يبيعه. فبيغضب ساعتها جاجة قوي وبيهدده وبيمشي. وهنا بيعمل راجندر ذكرى وفاة الكاهن اللي قتله، وبيقول للناس اي حد فيكم محتاج مساعدة يجيلي على طول وانا مش هتأخر عليه. وبيروح جاجة هنا الراجندر فبيقول له انا اتهنت يا كاهن بسبب، لكن راجندر ساعتها بيقطعه في الكلام وبيقول له بسبب المنجم صح. وبيبص جاجة هنا وبيلاقي فراجة قاعد، فبيغضب جدا وبيقول له ايه اللي جابه هنا ده، انا لازم اموته. وراجندر ساعتها بيخنقه وبيموته، وبيقول ساعتها انا لو روح يبقى فراجة هو جسدي. فبيسأل فراجة ايه اخبار المناجم، فبيقول له خزانات التلوث اتملت. فبيقول له راجندر اعمل نظام حفر عكسي وفرخها كلها في الارض وخلي اللي يموت يموت. وبتمد شيرينا هنا ايديها لكريشنا وبتطلب منه ان هما يتجوزوا، وبيمسك كريشنا ايديها وبيوافق، وبيحتفلوا بعد كده بجوازهم، وبيقضوا بعد كده شهر عسل جميل جدا مع بعض. وبتحمل شيرينا وبتخلف بنت حلوة جدا، وبيكونوا كلهم فرحانين جدا، وبتكبر البنت وسط حب العائلة. وبيحتفلوا كمان بعيد ميلادها التالت، وبياخدها شنطر هنا وبيروح للكاهن علشان يديهم بركته. فبيتخض الكاهن لما بيحط ايده هنا على راس البنت، لكن ما بيرضاش يقول لهم حاجة. وبيلاحظ شنطر هنا خطته، وهو كمان مش بيسأله عن اي حاجة. وبيروح عدد كبير من الناس والاطفال المصابين على المستشفى، وبيقف كريشنا هنا وشيرينا كانوا مصدومين جدا من اللي شايفينه. وبيسأل كريشنا الدكتور هو ايه ده، فبيقول له الدكتور ساعتها انا مش عارف ايه ده، اذا كان ده سم ولا فيروس او تأثير كيميائي، لانهم مش مستجيبين خالص لاي عقار. وبيتصل كريشنا هنا على الوزير وبيقول له تعالى لي على المستشفى حالا. وبيجمع كريشنا المسؤولين كلهم وبيقول لهم الناس دي كلها بينتموا هنا الجبل منطقة نالامينا، انا عاوز اعرف ايه اللي بيحصل هناك بالظبط. فبيقول لهم ده ممكن يتصابوا ببعض الفيروسات بسبب انهم من منطقة قبلية، وبيقول لهم ده ممكن يتصابوا كمان من قلة النظافة. وبيقول لهم ده ان في منجم نحاس صغير هنا لكن استحالة يضرهم في اي حاجة. وبتيجي باتما هنا وبتقول له ده منجم نحاس بس بالاسم بس، لكن في الحقيقة هم بيستخرجوا منه حاجة تانية خالص، بيستخرجوا منه اليورانيوم من هناك. فبينصدم ساعتها كريشنا والدكتور كمان، وبتقول له باتما ده تقرير يثبت كلامي كله، واللي حصل للناس ده مجرد آثار بسيطة، ولو استمر في الحفر هيكون المنطقة دي أكبر مقبرة في البلاد كلها. فبيقول كريشنا للدكتور هات أي أجهزة وأدوية أنت عاوزها وانقذ حياة الكل في خلال دقايق. وبيروح كريشنا على المنجم وبيدخل عليهم هنا وبيفضل يضرب فيهم كلهم، وبيقدر ساعتها يخلص عليهم كلهم. وبيلف الجنزير ده على الباب علشان يقفل المنجم، بس في آخر لحظة بيجي فراشة هنا وبيمسك الجنزير وبيتحطوا الاتنين بعض وبيقدروا يحوشوهم عن بعض. وبيقول الوزير لكريشنا هو يروح فين يعني، ده منجم وخلينا نشوف الوضع في المستشفى لأنه بيسوء، في خلال ساعة بالظبط هنقفل المنجم ده. وبيقول كريشنا الفراشة طب أنا ماشي وأعرف بس لو واحد بس في المستشفى مات بسببك أنا مش هسيبك أنت تعيش. وبيقول رنجانا الفراشة اهدى شوية، الوزير جنبه والمسؤول هنا الإدارة كمان معاه كل البراهين اللي تدينك. وبيقول الوزير لكريشنا أنا واثق إن في حد كبير ورا فراشة، اديني بس شوية وقت وأنا هكشفهم كلهم. فبيقول له كريشنا خلاص ربنا معاك. وبيروح على المستشفى وبيقف كريشنا هنا يطمن الناس، وبيدخل الوزير يشوف الوضع جوه ايه، وبيلاقي هنا كريشنا باباه جاي وجايب بنته هنا
هنا فاقدة الوعي، فبيشيلها كريشنا هنا ولسه يدخل المستشفى بيحصل انفجار كبير جدا في المستشفى وبيموت فيه كل الممرضات والدكاترة والوزير، وبيكون راجندر هنا وفراجة هما اللي ورا الانفجار ده. وبيروح المحقق ده لكريشنا وبيقول الوزير المركزي مات في المستشفى بتاعتك وانت رهن الاعتقال. وبيقول لكريشنا انت موقوف عن العمل. وبيتصل راجندر هنا على فراجة وبيقول له امحي كل الناس والكرة اللي كشفوا سر المنجم. وفعلا فراجة بيخلي رجالته هنا يقتلوا في الناس بطريقة وحشية، لكن فينو هنا بينجح منهم وبيتهم المحقق كريشنا بالتفجير وان هو اللي قتل الوزير وقتل الناس كمان الابرياء. وكريشنا بيفضل ساكت خالص وما بيرضاش يرد عليه. وفي الوقت ده كانت بتسوق حالة بنت كريشنا جدا وبتقول لهم الدكتور انتوا لازم تاخدوها على بنغرور بسرعة ودلوقتي كمان. فبيقول لها شاندرا هنخرج ازاي والشرطة محاوطة البيت كله. فبيقول له ساعتها رجابة تعالوا معايا ووريني هم هيوقفوني ازاي. وبتروح شيرينا هنا بالطفلة مع رجابة، بس في الطريق بيهاجموهم رجالة فراجة، ورجابة ساعتها بيتصدر ليهم لكن ما بيقدرش عليهم وبيقتلهم وبياخد كان هنا مكانه وبيمشي بالعربية، بس برضو فيرا هنا بيخلص عليه وبتسوق شيرينا هنا العربية مكانه، بس برضو مش بيسيبوها وبتعمل حادثة وبتموت الدكتور هنا. وبتاخد شيرينا هنا بنتها وبتنزل تجري هنا جوه الكهف. فبيدخلوا رجالة فراجة هنا وراها وبيهدفها فير هنا بسلسلة حديد وبيوقعها وبتطير الطفلة ساعتها من ايديها على التمثال ده وبتقع هنا في ايد الكاهن أكاندا. فبيتعيلها أكاندا هنا وبيفوقها وبيهجم ده على شريانة علشان يقتلها. فبيضربوا هنا أكاندا وبيخلص عليه وبيفضل يضرب فيهم كلهم وبيمسك فيرا هنا من رقبته وبيدمره هو والسلسلة اللي كان لابسها. وفي نفس الوقت ده بيقع راجنتا هنا على عرشه وبيفتكر ساعتها كلام الكاهن اللي قتله وبيعرف ان فعلا مش هيعرف يتحدى القدر. وبينادي راجنتا هنا على دفاتة وبيقول له عرش اتدمر انقل القاعدة على اناسة. وبيروح فراجة هنا على الكهف وبيفضل يبص هنا على رجالته بكل حسرة وبيلاقي رانجانا هنا واحد لسه في الروح وبيسأله مين اللي عمل فيكم كده. فبيبص هنا على الرمح وبعد كده بيموت وبيضحك البابا ده وبيقول لهم اللي عمل كده قدركم اللي مش هتقدروا عليه. فبيغضب رانجانا هنا وبيقتله هو كمان. وبيكون راجندر هو وفراشه حاسين بنار هنا بتغلي جواهم علشان مش قادرين يعرفوا مين صاحب القوة اللي ظهرت دي. وبيروح رانجانا بقوة من الشرطة لشريانة وبيقول لها في 40 واحد ماتوا بسببك وبياخدهم كلهم معاه على الاسم علشان يحقق معاهم. وبيفضل هنا يتغذر رانجانا في جمال شريانة وبيكون ده قدام الكل. فبيغضب هنا شاندرا منه فبيضربوا رانجانا ساعتها وبيهينوا. وبيغضب الشرطي ده من رانجانا وبيقولوا ان هم عيلة محترمة وما ينفعش خالص تتعدى عليهم بالشكل ده. فبيغضب رانجانا منه فبيرزعوا ساعتها على المكتب هنا يموته. وبيشد رانجانا السلسلة اللي في رقبة الطفلة وبيرميها وبيوصل أكانتا هنا وبيرمي الرمح على السلسلة دي وبيلحقها قبل ما تقع على الأرض. وبيدخل القسم وبيخلص الشرطي ده وبيلبس الطفلة السلسلة وبيخليها ترجع لمامتها وبيقول لهم امشوا من هنا وبيمشوا. وبيقول أكاندا رانجانا انا الشخص اللي انقذكم واللي انت بتدور عليه. وبيفضل هنا يقتل في الشرطيين وبيكون رانجانا واقف ميت من الخوف. وهنا بيدي رانجانا للناس درس وبيقول لهم اوعى تيأسوا من رحمة ربنا. فبيصرخ فينو هنا بعلو صوته علشان ربنا ينصرهم عليه. فبيدخل أكاندا هنا عليهم وبيطير كل الشرطيين الميتين في الهواء وبيخلص على رانجانا بالرمح بتاعه وبيفرحوا الناس قوي وبيقولوا له ساعتها منقذنا وصل. فبيتهز راجنتر هنا مكانه وبيقول له أكاندا سبب المكان ده وامشي من هنا. فبيصرخ راجنتر هنا عليه فبيرد له أكاندا هنا الصرخة بس بقوة ومن قوة الصوت بيخلي النجفة ساعتها تقع. وبيقول له أكاندا المدمر لو ما نفذتش اللي طلبته منك همحيك من على وش الدنيا. وبيقول له ساعتها في شرير تاني اسمه فراجة لو دمرته حياتنا هتزدهر. وهنا بيكون المفاجأة لما بيقول الكاهن سوامي لشاندرا وعائلته ان أكاندا يبقى ابنكم. وبيقول لهم زمان انا فصلته عنكم بأمر من اللورد شيفا ودلوقتي اللورد شيفا نفسه هو اللي رجع لكم تاني بفضل حفيدكم. وبتقول الام ساعتها ازاي تفصل ابن عن امه وبتقول ان ده امر لورد شيفا. وبيقول لها ساعتها ابنك اتولد علشان يحقق امر عظيم للورد شيفا. فبتسأله هو ايه. فبيقول لها ساعتها في راجل هنا قتل امر عظيم وقعد على عرشه وتحدى الكل هنا. والخطأ التاني ان لعب لعبة خطيرة مع الطبيعة ولوث المية وارتكب خطأ كمان تالت بقتله للناس الابرياء وابنك اتولد علشان يقضي عليه. فبتقول له هنا مهما قلت في النهاية هو ابني وانا عاوزاه يرجع لي لحضني.
وبتروح الام هنا لاكاندا وبتعرفه ان هي امه وبتطلب منه ان هو يرجع لها تاني، لكن اكاندا ساعتها بيرفض وبيقول لها خلاص انا كرست حياتي للورد شيفا ومش ممكن ابدا ارجع عنه. فبتفضل الام حزينه جدا بسبب ان ولادها الاتنين بعاد عنها، وبيروح راجنتر هنا للكاهن الشرير تشوبا علشان يخليه يخلصوا من اكاندا. فبيقول له الكاهن تشوبا ان اكاندا ده قتل معلمي وكل اتباعي كمان بوحشيه لانه قوي جدا ومستحيل حد يقدر عليه. فبيقول له راجنتر هو انا جايلك علشان تقولي كده؟ انا عاوزه يموت. فبيقول له ساعتها تشوبا الموت نفسه بيخاف منه وان هو اتولد مخصوص علشان يخلص عليك انت، لكن انا هحاول اساعدك على قد ما اقدر. وبيشوف اكاندا الشباب دول وهما بيلعبوا هنا في المعبد فبيضربهم علشان يعلمهم احترام المعبد وبيجمعوا اهل القريه. وبيقول له هنا اكاندا بدل ما تضربهم وشايفهم غلطانين فهمهم من غير عنف. فبيديهم اكاندا هنا درس في الاخلاق وبيعرفهم ساعتها قيمه احترام المعبد وبيمشي وبيسيبهم. وبيروح شيرين علشان تزور جوزها هنا لكن بيرفض المحقق وبيخليها تمشي وبيقول ده للمحقق دعاء كريشنا كل كذب بخصوص الناس. راح على المستشفى علشان تعرضهم للاشعاع لاني رحت على المنجم وما لقيتش فيه الا النحاس وبس ومفيش اي مصدر لاشعاع هناك. وبيدخل المحقق هنا لكريشنا وبيقول انا اتعرض عليا 100 كرور لقتلك، قولي الحقيقه واي شخص اتعرض عليه المبلغ زي ده هيوافق ان هو يقتلك. فبيسكت كريشنا وبيقول له انا هفضل ساكت ومين اللي هيقول الحقيقه. وبيلاقي كاندا هنا باتمه في النار وهو بيعمل الدكوس فبينقذها ساعتها وبيحط ايده هنا على راسها علشان يعرف ايه اللي حصل لها. وبيشوف ان هي طلبت المساعده من كبير علشان تنقذ كريشنا لكن هو باعها لفراجة وراح رأى فراجة ورجالته البيت واغتصبها، وكان كل ده قدام ابنها علشان كانت عاوزه تساعد كريشنا وتثبت براءته. وبيكلف فراجة هنا الكائن سوامي علشان يقتله هو كمان. فبيخلص اكانتا عليهم كلهم وبيروح لفراجة ومعاه باتما وبيقول سوامي لفراجة استقبل بقى اللي هيحصل لك. وبيفرح ان باتما قوي لما بيشوف مامته لسه عايشه وبيجيبوا رجاله فراجة هنا على اكانتا بالاسلحه بتاعتهم فبيطير اكانتا دول هنا بالرمح بتاعه وبيضرب الباقيين كمان وبيخلص عليهم. وفراجة كمان بيهجم عليه وبيفضل هنا يضربه بس اكانتا ساعتها ما بيتاثرش خالص بضربه واكانتا هو اللي بيكسر له عظمه وبيخلص عليه كمان. وبيوصل المحقق هنا بقوه من الشرطه وبيقول لاكانتا ايه معنى حمام الدم ده؟ فبيقولوا لاكانتا ده مش حمام دم، انا بنظف الطبيعه من التلوث. فبيقولوا المحقق لو انت شايف ان ده مذنب كنت سلمه لنا واحنا كنا هنسجنه. فبيقول له اكانتا اللي بيلوث الطبيعه ملوش الحق ان هو يحيا فيها تاني. فبيعرف الكبير المسدس هنا علشان يقتل اكاندا فبيضربوا اكاندا هنا وبيقول له انا مش هاخد روحك، عارف ليه؟ علشان انت عندك طفله في المدرسه ومحتاجه لباباها. وبيقول له المحقق اي حد بيقتل في نظر القانون يبقى مجرم. فبيقول له اكاندا الكلام ده ما ينطبقش عليا وبيمشي والناس كلها ساعتها بتحييه. وبتقدم باتما هنا الاثبات اللي معاها وبتقبض الشرطه هنا على المجرمين اتباع راجنتا وبيشمعوا المناجم. وبيعمل تشوبه هنا تعويذه يخلي الطفله تفقد وعيها ولما بيحط ايد اكاندا هنا على الطفله فبيتخض ساعتها وبيقول لمساعدينه استدعي خبير المنظره بسرعه لانها معموله تعويذه شريره. وبيقول تشيبا لرجنتا انا لعبت على نقطه ضعف اكاندا ودي فرصتك الاخيره علشان تنشر قوتك بقى. وبيوصل خبير المنظره هنا وبيقول لاكاندا علشان الطفله دي تسترد وعيها احنا ممكن نخسر حياتنا في المقابل. فبيقول له اكاندا انا على استعداد ان انا اضحي حياتي كلها علشان الطفله. فبيقول له خلاص جهزوا الطقوس التضحيه بالنار. فبيجهزوا ساعتها الطقوس وبيقول له علشان نخلص الطقوس انت هتكون اسير في التعويذه وحياتك هتكون مقابل ارادتك. وبيبداوا ساعتها الطقوس وبيروح راجنتر ورجالته هنا على مكان الطقوس وبيقول توشيبا لراجنتر ان كاندا دلوقتي بقى اسير تعويذه بتاعه شيفا ومش هيقدر يتحرك من مكانه ولا يبص حواليه كمان لحد ما الطفله دي تستعيد وعيها من تاني ودي فرصتك بقى ولازم في خلال الوقت ده تخلص عليه. فبيحدف هنا راجنتر ورجالته 3 فقاس هنا في ظهر اكاندا فبيتألم اكاندا جدا بس مش بيتحرك برضه من مكانه. فبيعمروا الاسلحه بتاعتهم هنا وبيصوبوا عليه بس بيوصل كريشنا هنا في الوقت المناسب وبيفضل يضربهم هنا كلهم. فبيستخدم ساعتها تشيبا هنا تعويذته وبيخلي رجالته هنا يسيطروا عليه. لكن في الوقت ده بيوصل التور بتاع كريشنا وبيطيروا المجرمين هنا من حواليه فبيلفوا المجرمين عليهم هنا حبال. وبيقول توشيبا لرجنتر ان اكاندا في المرحله الاخيره من طقوسه ولازم تعمل اي حاجه علشان تشد انتباهه. فبيرمي ده شطه في عين اكاندا فبيتحمل اكاندا ساعتها وبينهي الطقوس
كلها، والطفلة هنا بتسترد وعيها، وبيصد أكاندا هنا الفاس ده قبل ما يقطع رقبته وبيقتل اللي هجموا عليه، وبيقوم ساعتها بيفضل هنا يقتل في رجالة راجندر بكل غضب، وبيمسك جوز الهند ده وبيكسره وبيغسل وشه بيه، وبيطير الفاس اللي في ظهره هنا، وبيخلع العجلة دي بكل قوته، وبيفضل يضرب فيهم هنا، وبيقول توشيبا لرجالته ده مش إنسان عادي، حاصروه بسرعة، وبيحاولوا إن هم يحاصروه، بس أكاندا هنا بيخلص عليهم، وبيفضل يخلص عليهم كلهم، وبيضرب راجندر هنا وتشوبا بكل قوته، وبيفوق كريشنا هو كمان من التعويذة، وبيضرب اللي كانوا ماسكين هنا التيران، وبيقدر هنا أكاندا إن هو يطير هنا رقبة توشوبا، وبيكسر ظهر هنا راجندر فوق الطور، وبيموته، وبيوصل المحقق بعد ما أكاندا هنا بيكون خلص عليهم كلهم، وبتجري الطفلة دي بتحضن باباها، وبتترجى هنا أكاندا إن هو يقعد معاهم، فبيوعدها ساعتها أكاندا إن هي لو واجهت أي صعوبات أو مشاكل هيكون قدامها في خلال دقيقة واحدة مهما كانت فين، وبيمشي ساعتها وبيسيبهم، وبيكون أكاندا هنا انتصر على الأشرار. ولحد هنا فيلمنا خلص. لو عجبكم الفيلم وترخيصي ما تنسوش اللايك، لو لسه مشتركتش عندي في القناة اشترك وفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد احنا بنقدمه، واللي جاي أحلى وأحلى. سلام.